هذا البسبوسة بتختلف عن كل بسبوسة سويتوها قبل أو عرفتوها. بسبوسة بالبلو بيري على طريقتي الحصرية، رهيبة زاكية بدرجة خيالية. جماعة شوفوها من تحت، رهيبة جدا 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 بمعنى الكلمة. كوبين سميد، كوب طحين، كوب جوز هند، كوب وربع زبادي، كوب وربع حليب، كوب وربع زيت نباتي، كوب سكر، ملعقة سكر فانيل، 3 بيضات، ملعقة بيكنج باودر كبيرة، رشة ملح. جاهزين. هذا قالب 21 على 29 وبدي احط نص الكمية. الفرن شغال من تحت بس ربع ساعة. 3 علب جبنة مسكربونة للحشوة اللي هن 750 جرام. كوب الا ربع سكر بودرة. هذا شكلها بعد ما طلعت من الفرن. توت ازرق او بسموه بلو بيري، تقريبا 200 جرام. انا استخدمت جزء مجمد كان عندي قبل، جزء طازج. بسم الله. بنزلها على البسبوسة تبعتنا. بسم الله. بنزل في باقي البسبوسة. بدخلها الآن كمان 20 دقيقة بس من فوق. المرة هذه مروحة ومن فوق على درجة 180. للقطر ودنا كوب سكر، كوب ماء، عصرة ليمون صغيرة، عود قرفة. بتركهن 10 دقايق يغلن مع بعض. طلعتها من الفرن لازم اخليها نص ساعة تبرد، اقل شي نص ساعة. البسبوسة باردة والقطر حامي. طيب بردت معي. شوية جوز هند، يا الله انها بتجنن يا جماعة. ورد محمدي هذا للزينة برضه. شوية بلو بيري بقطعها بالشكل هذا.